Bonjour mes élèves de deuxième année bac option français. Alors j'ai décidé de faire le deuxième modèle d'un devoir surveillé, numéro 2 de premier semestre. Alors on va faire la correction de ce devoir-là. Il est constitué de la partie de chimie contient un exercice, voilà cet exercice. Et la partie de physique contient l'exercice 1 de porté sur nucléaire. Et un autre exercice de nucléaire, c'est l'exercice 2. D'accord? Alors pour la distribution des notes, on a 7 points ou bien 8 points au maximum sur la chimie et 12 jusqu'à 13 points sur la partie de la physique. D'accord? Alors on va commencer la correction de notre devoir surveillé. On va commencer par la partie de chimie. Alors pour la partie de chimie, l'exercice est le suivant. Alors l'objectif de cet exercice est d'étudier les propriétés de la réaction de l'acide acide lactique, pardon, C3H6O3 avec l'eau. Alors pour cela, on prépare à 25 degrés une solution aqueuse S de cet acide de volume V et de concentration molaire C est égale à 2 10 puissance moins 3 mol par litre. La mesure de la conductance de la solution dont la valeur G est égale à 0,1 millisiemens. D'accord? Voilà les questions. Alors on va commencer par la première question. Définir l'acide au sens de Branchette. Alors, tout simplement, un acide, c'est quoi? Alors, un acide, alors c'est une espèce chimique, une espèce chimique susceptible, susceptible de donner ou bien céder un proton, un proton H+. D'accord? C'est ça la définition d'un acide selon Blanchet. D'accord? Deuxième question, les couples acido-basiques mis en jeu lors de la réaction. Voilà, notre acide lactique, c'est C3H6O3. Alors, sa base conjuguée, alors on a juste واحد H من هنا وندير واحد le signe moins. H5O3 moins. Et le couple de l'eau, on va travailler puisque cet acide-là va réagir avec l'eau. Alors l'eau, il va jouer le rôle d'une base. Alors H2O, H3O+. Très bien. Voilà, on va souligner sur les réactifs. Alors l'acide lactique avec la H2O. Alors on va écrire maintenant l'équation de la réaction. Alors C3H6O3 plus H2O. Alors, elle va donner C3H5O3 moins plus H3O plus. C'est clair? Alors, aqueux, liquide, aqueux, aqueux. Très bien. Allez-y, on passe maintenant à la question suivante. Dressez le tableau d'avancement. Ici, on va faire l'équation de la réaction. On va écrire l'équation. Alors, l'acide, c'est C3H6O3 plus H2O. On va réécrire notre équation de la réaction. C3H5O3 moins plus H3O plus. H3O plus. Alors l'état initial, intermédiaire et état d'équilibre. X équilibre, X 0. Alors la quantité de matière initiale de l'acide lactique c'est CV. Déjà l'eau en excès. 0, 0. À l'état intermédiaire, CV moins X. Déjà en excès. X, X. Et dans l'état d'équilibre, CV moins X équilibre. En excès. X équilibre. X équilibre. C'est clair? Alors, ils ont demandé en fonction de X max. Alors, on va ajouter une autre ligne. L'état maximal. D'accord? C'est-à-dire l'état final théoriquement, n'est pas expérimental, d'accord? Alors l'état maximal. Alors X max. Alors CV moins X max. X max. Et X max. C'est clair? Bon, on va passer maintenant à la question suivante.
Cinquième question, exprimer le taux d'avancement final de la solution est donné par taux est égal à G sur lambda 1 plus lambda 2 fois C sur K. Alors, et calculer la valeur et sa valeur et conclure. Allez-y. Alors, taux par définition, c'est quoi? C'est x final sur x max. Alors, d'après le tableau d'avancement, x final, puisque, alors x final, c'est un état d'équilibre. X équilibre est égal à quoi? Est égal à la quantité de matière de H3 au plus, d'après le, à l'équilibre, bien sûr, d'après le tableau d'avancement. Alors, il y a un tableau d'avancement, je fais un x équilibre. Alors, il y a la quantité de matière de H3 au plus. C'est clair? Allez-y, on va remplacer maintenant la quantité de matière de H3O+, par la concentration de H3O+, à l'équilibre, fois V. C'est clair? Et X max, c'est quoi? C'est la quantité de matière du réactif limitant. Alors, là, j'ai le tableau d'avancement. On a juste les réactifs. الأول والثاني. الثاني هو l'eau. Déjà en excès. Alors, هذا هو le réactif limitant. Alors, le réactif limitant, c'est-à-dire finalement, c'est qu'on a un 0. Yani CV moins X max est égal à 0. Alors, X max, d'après le tableau d'avancement, c'est C fois V. هادشي جبناه من الطابلو d'avancement. جبناهش من راسنا. C fois V. Alors, dx final دابا dx max نعوضهم. Alors, طوش كتساوي il y a la quantité de matière H3+, et la concentration de H3+ à l'équilibre fois V sur C fois V. غادي نلقاو أن طو هي la concentration de H3O+ à l'équilibre sur C. هذه هي l'expression ديال طو. ولكن واش هي اللي بغاو؟ لا ماشي هي اللي بغاو. alors خصنا نكسبريميو وهي السي كاينه هنايا. خصنا نكسبريميو la concentration de H3O+. alors pour faire ça, alors on sait que G est égal à quoi? Sigma fois K. Et sigma c'est quoi? C'est lambda 1 اللي عطاوها لنا في les données. lambda 1 هي lambda ديال la base fois la concentration de la base اللي هي C3 H5O3- à l'équilibre plus lambda 2 اللي هي lambda ديال H3O+ fois la concentration de H3O+. alors هاد G نقسم هاد كنجيبها de l'autre côté تولي G sur K. صافي؟ alors من الطابلو d'avancement اش كيبان ليا ان اكس اكيليبر كتساوي لا كونتيتي دو ماتيير دو H3O+, و اكس اكيليبر كتساوي حتى لا كونتيتي دو ماتيير ديال C3 H5O3-. اذا بما ان عندهم لا ميم كونتيتي دو ماتيير وعندنا نفس الفوليوم في لا سوليوشن، اذا حتى لا كونسونطراسيون دو H3O+ على ليكيليبر كيساوي الكونسونطراسيون ديال C3 H5O3- على ليكيليبر. داكوغ؟ يعني هاد لا كونسونطراسيون هادي راه كتساوي ليا لا كونسونطراسيون دو H3O+. ني جبنا هادشي من الطابلو دافونسمون. Ça marche. Alors, on a de la concentration de H3O+. Alors, G sur K est égal à lambda 1 fois la concentration de H3O+ à l'équilibre plus lambda 2 fois la concentration de H3O+ à l'équilibre. On va factoriser par la concentration. Lambda 1 plus lambda 2, tout ça, facteur de H3O+, la concentration de division oxonium. G sur K. اش كنقلب انا كنقلب على لا كونسونطراسيون. اش كتساوي هادي؟ لا كونسونطراسيون دو H3O+ à l'équilibre اش كتساوي؟ كتساوي جي سور لاندا 1 بلس لاندا 2. هادشي كامل فاش؟ في K. هذا هو لا كونسونطراسيون دو H3O+. غندير بهاد لا كونسونطراسيون هادي غادي نعوضها هنايا. ça marche. alors طو اش غتولي؟ طو سي G lambda 1 plus lambda 2 fois C fois K. وكنكونوا ديمونطرينا la relation اللي بغاو هما. ça marche. alors اش قالنا؟ قال لك كالكولي سا فالور، يعني خصنا نحسبوا هاد لا فالور هادي. alors في الكالكول ديال هاد لا فالور خصنا نردوا البال، ردوا معايا البال الله يرضي عليكم في هاد لابليكاسيون نيميريك. alors نيفاسي هاد لابارتي اللي تجي اللي على اليسار ديالي كوم سا باش نبقى فين نكتب ندير l'application numérique. Voilà. Alors pour faire l'application numérique, directement, application, je vais faire une ligne ici. Voilà. Application numérique. Alors taux est égal G, عطاوها ليا هي 0,1. شوفوا الله يرضي عليكم اليونيتي ميلي سيمنز. شنو كاين هنا؟ ميلي سيمنز. انا لوبجيكتيف ديالي خاص الا كان سيمنز هنا يكون سيمنز هنا.
كان ميليسيمانس هنا خلي الميليسيمانس هنا، يعني غنخدمو بهاد لي فالور ما غاديش نحولوهم. الوغ 0,1 sur lambda 1 اللي هي 4 plus lambda 2 اللي هي 34 35 داكوغ فوا لا ك بالمتر مزيان فوا ك اللي هي 0,1 فوا سي اللي هي 2 فوا 10 لا بويسونس موان 3. ولكن رد البال الكونسونطراسيون باش كاينه بالمول باغ لتر، ولكن انا في لا غولاسيون ديالي الكونسونطراسيون باش خاصها تكون مول باغ متر كوب، يعني خصني نحول هاد لا كونسونطراسيون من المول باغ لتر للمول باغ متر كوب، سكي في خصني نضرب باش نحول من المول، عقلوا عليها، من المول نكتبها هنايا من المول باغ لتر للمول باغ متر كوب on multiplie fois 10 à la puissance 3. Alors il faut garder ça dans la tête. Ça marche. يعني غنضرب هنا في 10 à la puissance 3. هاد la concentration سي غنضرب في 10 à la puissance 3. alors تخرج ليا طوش تقريبا 0,013 هي تقريبا 1,3%. اذا قالوا لي لا كونكلوزيون شنو يمكن ليا نستنتج من هاد لا فالور ديال لو طو دافونسمون. alors on peut déduire d'après la valeur de taux que 1,3 très inférieur devant 100%. alors on peut dire que la réaction quoi est limitée, ou bien la réaction n'est pas totale. La réaction n'est pas totale. N'est pas totale. C'est clair? Allez-y, passons maintenant à la question suivante. Montrez que la valeur de pH de la solution est égale à pH est égale à 2,59. alors le pH كيفاش كنحسبوه؟ دائما le pH هو moins ناقص log de la concentration de H3O+. à l'équilibre. alors عندي هاد la relation ديال H3O+, نقدر نحسبها من هنا، هي G sur lambda 1 plus lambda 2 fois K. سواء ندير هاد la relation نحسبها، ولا عندي ديجا طو هي la concentration de H3O+ à l'équilibre sur C. إذا la concentration de H3O+ غتساوي لي من l'égalité هادي، غتساوي لي هي طو فوا سي. طو حسبتها في لا كيسيون و سي عطاوها ليا في لي دوني، إذا نستعملو هادي ساهلة فيهاش بزاف الحساب. إذا PH est égal à moins log de taux fois C. alors application numérique, moins log taux 0,013 fois la concentration liée 2 fois 10 à la puissance moins 3. باش غنبغي نحسب البي اش هاد لا كونسونطراسيون خصها تكون عندي باش بالمول باغ لتر ماشي المتر كوب. المتر كوب امتى كنستعملها؟ باش كنبغي نحسب كتكون عندي في لا غولاسيون هذيك جي ولا هذيك سيغما، باش كتكون عندي لا كونديكتونس ولا لا كونديكتيفيتي. اين فوا كنلقى ديك لا كونسونطراسيون باش نبغي نستعملها في شي حاجه اخرى، باغ اكزومبل في الكالكول ديال البي اش بحال هاد لا كيسيون خصني نحولها للمول باغ لتر، نخليها دائما عطاوها لي مول باغ لتر. مزيان نخدم بها مول باغ لتر سي كلير. الوغ ابليكاسيون نيميريك عندكم كالكول ديالكم، جبدها حسب هادشي شوف واش كيساوي 2,59. voilà, on a montré que la valeur de pH est égale à 2,59. alors passons maintenant à la question suivante. alors 7 montrer que l'expression de la constante d'équilibre est donnée par K, calculer sa valeur. alors d'après l'équation, alors la constante d'équilibre c'est quoi? C'est la concentration, le produit des concentrations des produits sur la concentration des réactifs. c'est-à-dire si on a les produits d'IALI des C3H6 ياك O3 à l'équilibre وعندي H3O+. ردوا البال هنا راه ملتيبليكاسيون، لقيت شحال من واحد كيدير لا سوم هنا، ردوا مع البال H3+ راه ماشي حشومه تغلط في ليكسبرسيون ديال لا كونستانت ديكيليبر وانت كبرتي. alors C3 H5 O3 moins équilibre. d'accord. alors من الطابلو دافونسمون كلشي كنجبدوه من الطابلو دافونسمون، مهم هذاك الطابلو دافونسمون ماشي جوات كيعطيو عليه 0.75 في الوطني غير هكاك، راه ليوتيليزاسيون ديالو خصك تستعمل، ساهل انني نعمرو لكن واش نعرف نستعملو راه هذا فين كاينه الخدمه. الوغ الا قبيله قلنا انا لا كونسونطراسيون باش بغينا نحسبو الجي قلنا لا كونسونطراسيون دو سي 3 H5 pardon هنا H pardon j'ai fait une erreur ici à 5 mois وانا حيد المو ديال لي ناسيس
ça marche. قلنا أن C3H5O3- à l'équilibre كتساوي la concentration de H3O plus à l'équilibre. مزيان. باقي ليا لا كونسونطراسيون، خصني نلقى هاد لا كونسونطراسيون شحال كتساوي، هاد لا كونسونطراسيون ديال لاسيد. عندك شي نهار تمشي تقول لي راه كتساوي سي، راه عطاوها ليا في التمرين. لا، هذيك سي لا كونسونطراسيون انيسيال قبل ما يبدا التفاعل كان لا كونسونطراسيون ديال سي 3 اس 6 او 3 كانت سي، ولكن في التوازن ما بقاش سي ولا شي حاجه اخرى. خصنا نشوفوا من طابلو دافونسمون. رجعوا لطابلو دافونسمون ديالنا ونشوفوا. فوالا جو في افاسي سا. فوالا ونشوفوا علاش حنا كنهضروا دابا على لاسيد، على هذا هو كنهضروا على هذا تخوت الوالدين هذا. الوغ اش كتساوي لا كونتيتي دو ماتيير ديالو سي 3 اش 6 او 3 في ليكيليبر؟ كتساوي هادشي كامل. هادي هي لا كونتيتي دو ماتيير، حيت حنا كنعرفوا في الطابلو دافونسمون شنو كنكتبوا؟ جوست لي كونتيتي دو ماتيير، يعني اي كارو تماك راه il représente une quantité de matière، ما تناقشش فيها. اذا هادي شنو هي؟ هادي هي لا كونتيتي دو ماتيير ا ليكيليبر. اش كتساوي؟ هي سي في موان اكس ايكيليبر. Ça marche. وشنو هي اكس ايكيليبر؟ راه قلنا هي لا كونتيتي دو ماتيير ديال اش 3 او بلس. تري بيان، مزيان. نعوض هاد اكس ايكيليبر بلا كونتيتي دو ماتيير ديال اش 3 او بلس، شكون هي سي في موان لا كونتيتي دو ماتيير ديال اش 3 او بلس ا ليكيليبر. ونرجعو هنا لا كونتيتي دو ماتيير ديال سي 3 اش 6 او 3 à l'équilibre. وشنو هي لا كونتيتي دو ماتيير؟ هي لا كونسونطراسيون، ما تقولش هي السي، لا، لا كونسونطراسيون ديال سي 3 اش 6 او 3 équilibre فوا في كتساوي سي فوا في ناقص لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بلس ا ليكيليبر فوا في. كاين عندي في هنا مع في هنا مع في هنا غيمشيو. اش غتبقى ليا؟ مشات ليا هاد في تختزلت مع هاد في مع هاد الفوليوم مع هاد الفوليوم. اش بقات؟ لا كونسونطراسيون ديال لاسيد ديالي ا ليكيليبر اش كيساوي؟ هو السي اللي كان في البدايه ناقص واحد لا كونسونطراسيون ديال اش 3 بلس اللي تكونات ليا. فاهمين؟ يلا رجعوا دابا لا غولاسيون ديالنا ونكملوا الحساب ديالنا. الوغ هاد سي 3 هاد لا كونسونطراسيون ديال هاد لاسيد هذا قلنا هي سي موان لا كونسونطراسيون ديال اش 3 او بلس ا ليكيليبر. سي كلير؟ فوالا هادشي جبناه من طابلو دافونسمون، انا اثرت عليك انا. نعوضوا دابا كل حاجه بداكشي ديالها. الوغ كيفاش غتولي؟ عندنا لا كونسونطراسيون دو لا باز هي لا كونسونطراسيون دو H3 او بلس، يعني تكون دي H3 او بلس فوا H3 او بلس كيف غتعطينا لا كونسونطراسيون دو H3 او بلس à l'équilibre au carré. La concentration ديال l'acide هي C moins la concentration ديال H3 او بلس à l'équilibre. واش لقينا قبيله؟ الكونسونطراسيون ديال H3 او بلس كيساوي طو فوا سي. صافي، ها هي هادي غنعاودو نستعملوها، ياك نكتبها on a et on a la concentration de H3 au plus à l'équilibre est égale à طو فوا سي. دابا غنعوض فين ما نلقى الكونسونطراسيون ديال H3 او بلس باش غنعوضها اكزاكتومون بالطو فوا سي. اذا كاش كتساوي طو او كاري فوا سي او كاري، ولتحت هي سي موان طو فوا سي. غتقولوا لي طو كاينه واحد السي كاينه لتحت استاذ، نعملو بها سيدي. يلا سي واحد ناقص طو، الفوق اش تبقى؟ طو او كاري في سي او كاري. كاينه السي او كاري الفوق، كاينه واحد السي لتحت، غنختار واحد السي مع هاد الكاري. غتبقى عندي هي سي فوا طو او كاري على ان موان طو. وغنكونو لقينا ليكسبرسيون دوموندي دون لا كيسيون، ان كا كتساوي ليا هي سي فوا طو او كاري سور ان موان طو. يعني داكشي سامبل، جوست تعرف كل حاجه منين تجيبها. طابلو دافونسمون راه il est très important pour trouver les relations ou les expressions demandées dans les exercices. C'est clair? Allez-y. اش قالوا لنا et calculer sa valeur، سي نحسب ليه لا فالور ديالو. لا فالور ساهله، ابليكاسيون نيميريك صافي، داكشي اللي صعيب درناه. ابليكاسيون نيميريك سي ديجا عندنا هي 2 فوا 10 لا بيسونس موان 3. طو حتى هي حسبناها قبيلات اللي هي 0.013 على سور 1. الوغ رد البال هنايا، انا خصني واحد الاو كاري. راه الماجوريتي فيكم في الكالكول ما كيديرش هاد الاو كاري هادي، كيقول لك السد كا خرجت لي كبيره ولا خرجت ما كتخرجش لا فالور صحيحه اللي غادي يقدر يستعملها في لا سويت ديال ليكزيرسيس 0.013. الوغ باش غنديرو لابليكاسيون نيميريك نحسبو هادي غتخرج تقريبا كا، راه اون رياكسيون تري ليميتي وما قالوها لينا، يعني لا كونستون ديكيليبر ديالها تخرج صغيره بزاف، يعني غتخرج
3,42 fois 10 à la puissance moins 7. كتشوفوا من la valeur ديال K كتبين لنا أن la réaction elle est très très limitée. C'est clair? Allez-y, on passe maintenant à la question suivante. Montrez que dans le cas de la réaction très limitée, parce que la réaction très limitée, tant كتكون صغيرة بزاف على واحد. هاد l'information قالوها لنا هما هنايا. هما اللي عطاوها لنا. وحتى من كونستانت ديكيليبر بينات لنا ان هادشي راه فغي. الوغ طو اش كتساوي ليا طو؟ اون فيت كا نرجعوا لكا يا ربي فين كنا خدامين. كا اللي ديمونطرينا عليها قبيله اشنو كانت كتساوي؟ يرجع اش كتساوي؟ هي سي فوا طو او كاري على ان موان طو. رد البال شوف لي الدينوميناتور، شوف لي ما قامش فيه واحد ناقص طو. واش كيقولوا لي ان طو صغيره بزاف قدام واحد، بحال قلتي لي واحد نقص منها 0.0001. واشنا هي 0.0 نيجليجابل قدام واحد، يعني هادشي كامل اش كيساوي ليا؟ تقريبا كيساوي ليا واحد. يعني غتولي كاش كتساوي هي سي فوا طو او كاري على واحد، حين طو صغيره قدام واحد يعني غنقدر نيجليجي ولا نهمل هاد طو قدام واحد. سي كلير؟ اذا كا اش كتساوي؟ سي فوا طو او كاري. اذا طو من هنا اش كيساوي؟ طو او كاري غتساوي ليا كا على سي، ومن بعد نحيد الاو كاري. باش كنحيدو الكاري كنديرو لا غاسين. الى الغاسين مع الكاري غتمشي كتبقى لي هنا طو ايتيكال غاسين دو كا سور سي، وكنكونو جبدنا ليكسبرسيون اللي بغاو في لو كا دون رياكسيون تري تري ليميتي. فاهمين؟ يلا لا كيسيون سويفونت. Quel est l'effet de la constante d'équilibre sur taux d'avancement? Alors, notre taux est égal la racine de k sur quoi? Sur, je pense que sur C, oui, sur C. Alors, كيبان لنا أن هذا في النيميراتور K كاين الفوق، كل ما كبرات K طو حتى هي كتكبر معاها. هادي هذا هو ليفي. إذا إمتى غتكبر K؟ K il dépend juste de la température، يعني ما غاديش نقدروا نبدلوها بلي كونسونطراسيون. سي كلير؟ ألوغ إلا كبرنا لا température سي جوز ادير نقدروا K حتى هي غتكبر، إذا طو غتكبر معاها، يعني هي بروبورسيونيل. نقدروا نقولوا ان كا بروبورسيونيل طو. الا كبرات كا كتكبر طو، صغارت كا كتصغر طو. هذا هو ليفي ديال لو كونستون ديكيليبر من هاد لا غولاسيون هادي. لا ديرنيير كيسيون. calculer طو بريم le taux d'avancement d'une solution S prime de concentration C prime. Allez-y, C prime شحال عطاوها لنا؟ 2 fois 10 à la puissance moins 4. شحال كانت قبيله؟ 2 à la puissance moins 3، يعني وقع لها ديليوسيون 10 fois. داروا لا ديليوسيون. مي رد البال على température 25 دوغري، خلاو نفس لا température 25 دوغري سي، يعني كان ما غتبدلش كتبقى ثابته حيت ما كتعلق جوست كو غير بلا température. اذا طو بريم اش كتساوي ليا؟ هي لا راسين دو كا سور طو بريم سور سي بريم باردون. فوالا سور سي بريم. اليزي نعوض طو بريم ايتيغال لا راسين دو كا كار ديجا حسبناها اللي هي 3,4 2 fois 10 à la puissance moins 7 sur taux prime اللي هي 2 fois 10 à la puissance moins 4. غتحسب هادي رابيدمون بالكالكولاتريس ديالك كتلقاها تقريبا طو بريم شحال كتساوي؟ هي 0,041 اللي هي 4,1%. صافا مزيان. عليزي يلا حنا لقينا طو بريم. لا كيسيون الاخرى غيقول لك قارن ليا طو بريم مع طو. الوغ باش كان عندي لا كونسونطراسيون كتساوي 2 في 10 أس ناقص 3 مول بار لتر، شحال لقيت طو؟ لقيتها سيدي 1,3%. وباش كانت لا كونسونطراسيون سي بريم كتساوي 2 في 10 أس ناقص 4 مول بار لتر، شحال ولا تساوي طو بريم؟ كتساوي 4,1%. شنو وقع من هنا لهنا؟ وقع لنا سكون ابيل لوبيراسيون دو لا ديليوسيون. درت تخفيف حيت لا كونسونطراسيون شوقع عليها في التخفيف elle diminue avec la dilution. بما ان وقع عندنا لا ديليوسيون شوقع لطو؟ طو il a augmenté. alors la dilution comme conclusion, la dilution d'accord augmente le taux d'avancement final. هذا هو l'effet ديالها le taux pardon le taux d'avancement final. فاهمين؟ هذا هو ليفي ديال لا ديليوسيون انه كي اوغمونطي ليا لو طو دافونسمون فينال اللي هو طو. سي كلير؟
الوغ حتى لهنا كنكون ساليت ليكزارسيس ديال الشيمي من لا كوريكسيون ديال الدوفوار سورفيي. نيميرو 2 الموديل الثاني ديجا درت الموديل الاول، اللي ما شافوش يرجع لاشين شوف لي فيديو هذاك لا ليست ديال لي فيديو غيلقى الموديل الاولاني حتى هو فيه دي زيكزارسيس مزيانين ومهمين تشوفهم. المهم حتى لهنا كنقول لك الله يعاون تهلا في راسك، بون كوراج، نتلاقاو في لا دوزيام بارتي من لا كوريكسيون ديال الدوفوار. الله يعاون.